السلام عليكم، انا سهام علي. النهارده هنعمل مع بعض كفتة الحاتي بطريقة سهلة وبسيطة جدا، ومش هتفك معانا وهتطلع معانا جوسي وطرية كأننا شاريينها من بره بالظبط. وهنعمل كمان معاها الطرب من نفس عجينة الكفتة، وهقدم لكم كمان معاها سلطة طحينة وسلطة خضراء ومية السلطة اللي كلنا بنحبها. ان شاء الله تعجبكم. عندي هنا بصل، دول حوالي 3 بصلات، بصل احمر وبصل ابيض. دول حوالي 3 بصلات متوسطين، واوراق البقدونس، وملح وفلفل وجوز الطيب، وحوالي 50 جرام من لية الخروف. لو مش حابينها بلاش، بس هي بتدي طعم حلو قوي للكفتة. وده كيلو لحمة مفرومة، نسبة الدهون فيه مش اقل من 20% علشان تطر الكفتة معانا وتبقى حلوة وتديها كمان طعم حلو. هبدأ اجهز الكبة بتاعتي. انا هنا ما بصفيش البصل وما ببشرهوش، انا بحط كله مع بعضه في الكبة، وبدي للحمة كمان فرمة معاهم، وهو ده السر اللي بيخلي الكفتة تبقى متماسكة معانا. هحط كده البصل والبقدونس وهديهم فرمة سريعة كده مع بعض. بره ما بيبشروش لا بصل ولا بيصفوا المية ولا اي حاجة خالص، علشان تبقوا عارفين بيفرموا كل حاجة مع بعضها علشان تبقى متماسكة. بعد ما اديتها فرمة كده هبدأ انزل عليها لية الخروف. على فكرة بتدي طعم حلو قوي للكفتة. وهفرمهم مع بعض. بعد كده ابدأ انزل باللحمة المفرومة واحدة واحدة على قد الكبة بتاعتي، وحاولوا ما تضغطوهاش علشان تتخلط كويس في الكبة وتتشرب من كل التوابل اللي احنا حطيناها دي، البصل والبقدونس والتوابل، وتكون سهلة معاكم في الفرم. هنزل بالتوابل. عندي هنا الملح وفلفل ورشة جوز الطيب، معلقة كبيرة ملح ونص معلقة فلفل ورشة حلوة كده من جوز الطيب، بتديها طعم حلو قوي. وما تكتروش بهارات علشان ما يغيرش طعمها. هفرمهم كده مع بعض لحد ما اشوف الانسجة بتاعتها. حابة اقول لكم هنا كمان ان قطعية اللحمة بتفرق، يعني احسن حاجة تجيبوا نص من الكتف ونص من الفخدة، بتدي طعم حلو قوي للكفتة وبتخليها متماسكة اكتر، ودول احسن قطعية للكفتة. انا هفرم فيها لحد ما اشوف الانسجة بتاعتها بالشكل ده كده. شايفين؟ انا هفتح عليها عشان اوريها لكم تشوفوها. تقدروا كمان لو مش متوفرة عندكم الكبة، ممكن تخلوا الجزار اللي انتوا بتتعاملوا معاه تاخدوا البصل والبقدونس وكل حاجة الكفتة وتاخدوها عنده تتفرم، وخليها يفرمها لكم وشين 2. شايفين؟ هو ده اللي انا عايزة اوصله. الانسجة بتاعتها باينة، مش مفرولة، متماسكة وحلوة قوي. هي طبعا من الفرم بتكون سخنة، فما ينفعش ان احنا نشكلها او نصبعها دلوقتي. انا هنزلها في بول عندي وهشيلها في التلاجة لمدة ساعة، وعلى بال ما الكفتة تشد معانا هعمل معاكم شوية سلطات عشان نقدمها معاهم. عندي هنا معلقتين طحينة، هعمل سلطة طحينة. هنزل عليهم نص معلقة ملح وربع معلقة صغيرة كمون، وهنزل عليهم بالمية واحدة واحدة على حسب كمية الطحينة اللي انتوا بتعملوها والسمك اللي انتوا حابينه. والمية تكون مية عادية باردة من الحنفية عادي خالص، مش شرط تكون سخنة او دافية ولا الكلام ده خالص. وبقلبهم مع بعض بالشكل ده كده. هتحسوا ان الطحينة كده بقت غامقة، ما تقلقوش، ده من الكمون، بس بمجرد ما ننزل عليها الخل والليمون هتفتحي معانا. بعد كده عندي فص توم واحد مفروم عشان يديها طعم حلو، ومعلقة زيت صغيرة ومعلقة خل وعصير ليمون، وهقلبهم مع بعض. كل التوابل دي بتدي طعم حلو قوي للطحينة. واخر حاجة هضيفها عليها هي علبة الزبادي. علبة الزبادي بتدي طعم احلى بكتير للطحينة، وخصوصا مع المشويات. بس لو هتعملوا سمك بلاش علبة الزبادي، مع المشويات بتكون احلى. كده سلطة الطحينة خلاص بقت جاهزة. هجهز السلطة الخضراء. عندي هنا حوالي 4 مكعبات تلج علشان نطلع احلى مية سلطة زي اللي بنجيبها من بره، ونص كوباية مية، وعليهم نص معلقة صغيرة شطة ونص معلقة فلفل ونص معلقة ملح ومعلقة كبيرة زيت ومعلقة خل وعصير ليمون، وهقلبهم مع بعض. بعد كده عندي طماطم انا مقطعها مكعبات صغيرة، وعليهم هنزل بالخيار وفلفل اخضر برضو مقطعهم صغير،
ممكن كمان تضيفوا فلفل حار او اي حاجة انتوا بتحبوها في السلطة بتاعتكم تحبوا تضيفوها ضيفوها. وعندي هنا بصل مكعبات وخضرة انا مقطعاها، شبت وكزبرة وبقدونس، عودين كده من كل حاجة بيدوا طعم حلو قوي للسلطة. وهقلبهم مع بعض وهسيبها تتعتق في التلاجة. وطبعا التوابل بتاعة السلطة بتكون على حسب كمية السلطة اللي احنا بنعملها. انا هشيلها في التلاجة لمدة ساعة على ما اخلص الكفتة. عندي هنا ده منديل طرب عشان هنعمل الطرب، ده منديل ضاني بجيبه من عند الجزار وقطعته بالشكل ده كده، وهتبله في مية بصل ورشة فلفل اسود، وهسيبهم يتبلوا كده شوية مع بعض. مية البصل هتدي للطرب طعم حلو قوي، وهشيله في التلاجة يتبل كويس لمدة ربع ساعة. انا عندي هنا ده اعواد الشيش طاووق، الاعواد اللي هي الخشب دي كلنا طبعا عارفينها. انا هاخد منها حوالي 3 أو 4 علشان اصبع عليهم الكفتة. ودي مية بصل هديها رشة فلفل اسود اللي انا هصبع بيها الكفتة، ومعلقة زيت صغيرة، وهقلبهم كده. بعد كده هجهز صينية الفرن، وعندي هنا الكفتة طلعتها كمان من التلاجة اتشمعت كويس وبردت. وهبل ايدي بمية البصل اللي احنا عملناها، واخد جزء كده من الكفتة واصبعها على اعواد الشيش طاووق. اهم حاجة واحنا بنصبع بالشكل ده كده نقفل الاطراف من تحت ومن فوق كويس علشان ما تفكش مننا. هي بصراحة متماسكة وحلوة قوي علشان سيبناها تاخد وقتها في التلاجة. وابدأ اعمل لها كده زي تجزيعات او اشكال علشان تدينا الشكل اللي بنجيبه من بره، او شكل الكفتة التركي او الكباب التركي. وهحطها في الصينية وارجع بلي ايدي تاني بمية البصل. الخطوة دي مهمة تدي طعم حلو قوي للكفتة. عايزة اقول لكم لو مش متوفر عندكم كمان اعواد الشيش طاووق تقدروا تشكلوها على اي حاجة عندكم. لو في مسن اي حاجة عندكم تقدروا تشكلوها عليها. اهم حاجة احنا عايزين نعمل لها زي تجويف من جوه، او تكون مفرغة كده من جوه علشان تكون هشة مش مكتومة. واحنا بنصبعها لازم نخليها كلها قد بعضها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، علشان ما يكونش في حتة تخينة وحتة رفيعة تنشف معانا. انا هكمل باقي الكفتة علشان ما اطولش عليكم الفيديو وهرجع لكم تاني. عندي هنا كمان ده الطرب، هفرده كده على الطبق واخد جزء من الكفتة حاجة صغيرة كده على قد الطرب اللي انا عاملاه، والفه بالشكل ده كده كأننا بنعمل محشي بالظبط، واضغطه والف اضغط والف، وده بيكون شكله. هعمل كمان واحد معاكم، على فكرة سهل جدا في عمايله ما بياخدش اي وقت. اهم حاجة تديله كفتة على قد قطعة المنديل اللي انتوا عاملينها زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده هرصهم في الصينية. انا كده خلاص خلصت، وهدخلهم على درجة حرارة عالية جدا، اعلى درجة حرارة عندي علشان الكفتة ما تنزلش مية كتير معانا. وده بيكون شكلها اول ما بتطلع. انا حطيت الاتنين مع بعض الكفتة والطرب الاتنين في صينية واحدة، وعلشان نديها الطعم الحلو لازم نعمل لها الفحماية. بكون مسخنة لها فحماية كويس على النار، وبطفيها بنقطة زيت، وبغطيها بالفويل كويس علشان الكفتة تاخد من طعم الفحم وكأننا شاريينها من بره. مدة مش اقل من 5 دقايق. بعد كده بشيل من عليها الفويل، وهي خلاص كده بتكون جاهزة. طعمها حلو قوي وريحتها مش قادرة اقول لكم بجد الريحة هنا عاملة ازاي. بشيل كده من عليها الفحماية، هبدأ اقدمها معاكم كده على طبق مدياله رشة بقدونس. شايفين بتطلع معانا من اعواد الشيش طاووق بكل سهولة، ومستوية وجوسي وطرية وحلوة قوي. وده الطرب كمان استوى وريحته مش قادرة اقول لكم تحفة. كده خلاص الطبق بتاعنا بقى جاهز. هقدم معاه السلطات اللي احنا عملناها. السلطة الخضراء طعمها تحفة، ومية السلطة انا صفيتها منها، وسلطة الطحينة. وده الطبق المشكل بتاعنا جميل قوي. جربوا الطريقة دي في الكفتة هتعجبكم جدا، الاكلة بجد حلوة
وحابة اقول لكم على حاجة بالنسبة للناس اللي بيشتكوا ان اللحمة بتكش. يا جماعة هي دي طبيعة اللحمة، لازم تكش لان هي فيها انسجة، بمجرد ما تشم النار بتكش على طول. مفيش حاجة اسمها لحمة ما بتكشش ابدا. واتمنى يا رب يكون عجبكم الفيديو، ولو عجبكم ما تنسوش تحطوا لي لايك، ولو حابين تشوفوا وصفات اللي جاية انزلوا تحت الفيديو وضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس علشان يوصل ليكم اشعار بكل الوصفات اللي بنزلها اول باول. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، ومع السلامة.